between life and death. More than 2 million Palestinian people in the besieged coastal enclave are really in the Gaza Strip amidst the continuing of the war between the ethnic Hamas movement and the Israeli army in the coastal enclave for the 6 months in a row, amid the absence of any signs of reaching a humanitarian ceasefire between Hamas and Israel shortly. Now we are standing in front of a bombed residential house that was bombed an Israeli warplane that attacked it over the heads of its residents, killing a number of them and wounding others. ومعي بكفي كتر حرب عمرنا في الحياة ما شفنا حرب زي الحرب. كورانيا وهذيك اللي كانوا يحاربوا مع بعض سنتين ما عملوش فيهم زي ما عملوا فينا، قتلوا اولادنا وقتلوا وهدموا دورنا وما خلوناش حاجة في الدنيا كلها. ظلمونا والله ظلمونا كثير. ايش نسوي يعني في هالحياة؟ معي اولادنا اللي راحوا، معي دورنا اللي راحت، صارت من سواد الارض. وين قاعدين؟ جوز راح وجوز بنت راح وجوز بنت راح، كلهم راحوا، اولادنا واولاد عائلتنا كلها. ايش نسوي يعني في هالحياه؟ اكثر من هيك الطاقه مش سايعه يا بنت. بس نعيش اجواء رمضان زي باقي شعوب العالم، لكن للاسف حياتنا صعبه جدا وحياه الشعب الفلسطيني كلها صعبه جدا. فنسال الله ان شاء الله ربنا يهدي البال، ترجع الناس لبيوتها، وان شاء الله ربنا يعيد علينا رمضان واحنا في احسن حال ان شاء الله. والله الحقيقة أنا شايف يعني تقدر الناس لبيوتها وهذا والأوضاع اللي شايفاها يعني فوق الصعبة ودخل ما فيش الناس يعني ظروف تحت الصفر للكل يعني احنا في مسألة يعني من فضل الله بس.